السلام عليكم شباب. طبعا اريد احكي وياكم شوي، يعني بس احكي يا خلونا احكي وياكم يا اخي. يا اخي شوي، على كيفك، انا حكينا وياك، على كيفك شوي احكي وياكم. اشرب مي، هاك شرب. يا اخي والله احس نفسي زعلان انا. ليش ماكو فلتر؟ ماكو فلتر يلوق لي، يطلع لك كانه حاط لك رموش، حاط لك كحله، مدري. استرجل انستغرام، استرجل شوي، استرجل. رسلوا لي جماعة الخير، اذا عندكم يعني فلاتر تحسوها حلوه، okay، رسلوا لي اياها على شو اسمه. حتى شفت كم شخص، حوالي اثنين او ثلاثه، رادين على ال story وكاتبين: شنو هذا الشعر اللي بيدك؟ ايه وصاخه، ما اعرف شنو. شباب، بس سؤال، يعني انتم صدق تحجون لو قاعد يعني تشاقون وياي لو شنو؟ شو باخر فترة قاعد احس الشباب شوي خفه، ها، خفيفين صايرين، ها، شوي ثقل. لا، المشكلة واحد من يوم دخلت على حسابه لقيته مسوي memes على ذول الاسيويين او الكوريين، يعني اللي شايفهم اللي ما عندهم شعر، تحسهم ناعمين، okay، فمسوي عليهم memes على اساس انه هو مسترجل. وهاي bro، انت استوى كاتب لي انه ما ادري شلون. افتح حلقك حبيبي، افتح حلقك، افتح حلقك على السريع، على السريع. okay جماعة الخير، يقولون هذا الفلتر يطلع شبيهك. وين شبيه؟ شبيه وين؟ شنو شبيه؟ شطرنج؟ شنو هذا؟ اصبر. يوم من الايام تظل عيوني مشتاق وبحسرة تصير لان بيناتنا فراق، يجي يوم من الايام. اذا حي عضتني شو يصير بيه؟ ما يصير بيك شيء، لان ما يصير واحد يعض نفسه. Dick in my pants. I give her dick, she a man. But that shit straight to the booth. She said one fuck, bitch, I do. I put a عندنا هنا الاخ يسال يقول: صدق انتم المشاهير مشغولين؟ اي نعم صديقي، اشغال مو طبيعية داخل ال social media او خارج ال social media. يعني شوف، هسه انا قاعد اتابع فد فيديو جدا مهم. شوف هذا الفيديو، كيف تفتح لا لا، اقصد هذا الفيديو، هذا الفيديو. هنا الاخ كاتب لي: تحب يكون عندك حيوان اليف بالبيت؟ طبعا اللي ما يدري انه انا عندي حيوان اليف بالبيت، بس يعني ما اطلع ابد بالفيديوهات نهائيا. السلام عليكم يا شباب، انا سامر جيرمان. اسكت. متابعين يسموني. غفيت بحلم اخذني فوق.